الله وبركاته. ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ يلا عشان نعمل اي حاجه نتعشى بيها. هنعمل حاجه كده النهارده يا رب تعجبكم. هنعمل العشاء بتاعنا ببرطمان. برطمان يا جماعه، اي برطمان عندي اهو. ده اللي احنا هنعمل فيه عشانا النهارده. يلا نشوف البرطمان ده هنعمل فيه عشاء ايه. يلا هنجيب برطمان ونجيب بيضتين. اول واحده تمام. تابعوني للاخر كده عشان تشوفوا انا هعمل ايه النهارده. هاتي واحده كمان. خلاص، يبقى اول حاجه حطيناها يا جماعه ايه؟ البطيخ. هنحط عليه نص كوبايه لبن بس. ونجيب بقى المضرب علشان نعرف ايه. اهم حاجه ان احنا ندوب المكونات بتاعتها. تمام. بس هنعمل تاني ونجيب نص كوبايه دقيق. خلاص، برضو ندوب. لازم تدوب حلو. نحط عليها بقى المكون الاخير بتاعنا وبعدين ندوب كله مع بعض. طماطمايه طماطمايه وايه، وفلفل اخضر حامي او بارد، ده حاجه ايه ترجع له. كل ده على بعضه في البرطمان. ونحط بقى شويه كمون كده عشان برضو ايه يبقى طعمه حلو، وشويه فلفل اسود. وانا بقى لازم يتقلب جامد، لازم يتقلب جامد. اقفلي بقى البرطمان ورج جامد كده. هقلبه بقى وارجع لكم. لازم يتقلب كله مع بعض. اهوت انا ضربت كل المكونات مع بعضها اهي. اهي شايفينها اهي. ضربت كل المكونات بتاعتي مع بعضها بقت كلها اهي. هنبدأ بقى نجيب طاسة سخنة على النار اللي هي ما بتلزقش يا جماعة. طاسة سخنة اللي هي ما بتلزقش. نسخنها جامد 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 على النار. نشوفها سخنت ولا لا. خليها لسه لحد ما تسخن بس. بس كده الطاسة بتاعتنا سخنت اهي. نبدأ نحط بقى كده وتسيبيها بقى لما تستوي من تحت خالص. هتلاقيها بتطلع معاكي لوحدها. بصراحة أنا عملت واحدة الأول لولادي كلوها، وبعدين التاني واحدة فعجبتهم بصراحة. قلنا نعمل التانية ايه معاها، ما نقلبهاش هي لوحدها. هتلاقيها ايه بتطلع من الجنب كده معاكي. سيبيها لما تستوي خالص. اهي استوت اهي. شوفوا بتطلع ازاي بمنتهى السهولة معانا اهي. نقطعها كده وقومي ايه قلبي. وسيبيها برضو لما تتحمر الناحية التانية. كده خلاص خلصت اهي. سيبنا عشان بس اعرف اطلعها اهي يا جماعه. بيبقى ده شكلها اهوت. ده شكلها النهائي معانا اهو. ايه رايكم بقى في شكلها؟ يا رب تجربوها كده وتعجبكم. لو عجبتكم تقولوا في التعليقات ان انتوا جربتوها وعجبتكم.